والله البنات. البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ها انت انا كلشي حطيتهم اختي، كنا نص الصينيه. ها انتم اختي، اش نقول لكم؟ كي كتجي ها المسخسخه. المهم البنات، اللي عندها الدراري اختي راه واخا يكبروا، واخا يطوال، واخا يشرفوا، كيبقاو عقلهم صغير. هاد النهار هذا حيت ما درت لهم والو، قال لك ماما فين الحاجة الحلوه؟ الحاجة الحلوه. طبعا المصريين هنا تقول لك الحاجة الحلوه، بحال حنا كنقولوا كاطو، امي ديري لنا مسمن، درنا كيكة هادي. المهم عندي البنات هاد الكلاش طلع، قلت بنتي طلعي من الفريغو، قلت لهم خليوه غير يبرد حتى العشية ولا تتغدى نديرها لكم. قال لك والو ما غينا. دابا طلعت هادي، قول لي قريبه الساعه، يعني باقا تما فكت مزيان من الثلج. المهم قلت الله تندير عليهم، كنفك لنا الكاغط. تجيبوا اي حاجة عندكم، الورقة عندكم هذه اكيد ولات في المغرب. صافي البنات، كتفكوها بحال هكذا، كتجي غزاله يا البنات. فعلا انا اول ما جربتها اول مرة جات فنه. انا كان عندي واحد شوية الكاسترد البنات، بقى عندي من ايام رمضان، كان عندي واحد الكمية كثيره. طبعا عرفتوا رمضان كنكثروا داكشي ديال الحلويات، غير شوية ماشي الحلويات، الكاسترد يعني بمعنى كنخدم به بزاف الحاجات. بقى عندي شوية في الثلاجه، طلعته وقلت علاش ما نديرش لهم هاد شوية الحلوى ياكلوا. صافي البنات، هنايا كنوريكم بان راه جديدة زوينة وممكن يعني نخدم بها اي حاجه. صافي كتخليوها كيف هكذا متنيه. البنات لازمها موس ماضي، موس يكون ماضي، هذا راه عندي ماضي، وانما باغا شي حاجة ماضي لان كتكون غليظة شوية العجينة ديالتها. صافي انا جبت هاد الموس عندي هذا التركي، هذا الجنيو الصغيور المقيده هي اللي قطعتها به. صافي كتكملوا التقطاع البنات بحال هكذا، كتاخذوا شي الزبده، هي الزبدة طبعا في المغرب الزبدة، ديروا الزبدة الزوينه، ماشي الزبدة ديك اللي فيها الحليب بزاف، لا الزبدة الصافية. انا هنا عندي شي السمن البلدي، درت شي السمن البلدي، ما تكثروش يعني على حسب الكمية اللي عندكم. صافي البنات، بغيتو تحطوها في بانيو وتخلطوا بها ديك الزبدة عاد تحطوها في الصينيه، بغيتو ديروا بحال الدنيا هانيه. انا الا قلت لكم راه بنتي وولدي وراجل كلهم واقفين معايا في الكوزينه، اقسم لكم بالله راه كتشوفوا بنتي راه كتبان الدراع ديالها كلشي. علاش كيشوفوني اشنا هي المسخسخه؟ راه باركين ويضحكوا شادين فيا. المهم هنايا البنات صافي حطيتها في الصينية، غادا نسقيها بالزبده ونخلطها مزيان. راها ما كتاخذش ماشي 10 دقائق، ما كتاخذش كاع. يعني انا كنت مسخنه الفران دو هنايا، حطيت الصينية une fois حطيتها واحد 2 دقائق، هاد الورقة هادي كتقرمل دغيا. صافي البنات، كناخذ واحد الكاسرونه كيف قلت لكم فيها شوية الكاسترد، ممكن هذيك الكاسترد تعوضوها بالمايزينا اللي هي النيشه، تحطوا شوية النيشه مع الحليب شوية السكر على حسب الحلاوة اللي بغيتو. انا ما درتهاش حلوة بزاف. صافي وكتذوبوا ديروا ديك الكريمة ديال النيشه وتحطوها بحال الكاسترد بحال النيشه. صافي البنات، هنا كتشوفوني انا كنسقيها هنايا بشوية السمنة البلدي اللي عندي. حطها حطها تاني مكانها، حطها تاني. المسخسخه، والله تسميتها المسخسخه. وهتبقى سادة؟ لا. ماما على فكرة لازم اخد منكم فلوس عشان الموبايل ده. محمد اقفلي البتاع، اقفلي البتاع. يعني الصورة ب5. عواشركم، ما قلتش لكم مبروك عواشركم اختي، نسيت. هو دوت كاسترد؟ انا عارفة من ريحته. قفي. قفتي؟ غسل يدك على جاي عندك. بديت كنقطع عليهم. هانتوما شفتوا الكاسترد باقي حتى ما جمدش مزيان، ولكن راه جات واعرة بصراحة. انا فرقت عليهم كنحيدو عليا، كناكل في الصينية حيدوا عليا. صافي كليت منها زوينة فعلا. هادشي حط التليفون في رجلك. اطلع كل. اي بنات باغيني نهضر لهم على شي موضوع اخر يخص اي حاجة هنا بمصر او اي حاجة انا ممكن نعرف العناية لكم. هادشي ديال الفراش المصري نمشي لكم معارض تحطوه ليا. ونشوفوا نشوف التعاليق. لا كانت اكثر راه غادا نغامر ونخرج نصور المعارض، غادا نبقى اختها في داري، ما كاينلاش نخرج. البنات like like like، خيروا اختي الفيديو مع بعضياتكم. انا نويت والنية لله انني نخدم شوية على القناة ديالي، عامين وانا دايراها، داخله في الثالث، كنت غير دايرة التسلية بصراحه، ولكن دابا قلت نخدم عليها ان شاء الله.